اهلا بيكم معانا في معلومتنا السريعه النهارده من ميد ليرن، والمعلومه هنا بتتكلم عن عيان جالنا في الاستقبال او في وريفر في الكلينيك باكيوت اتاك اوف اريثميا. اي عيان بيجي له اكيوت اريثميا في ادلت واحد كبير لازم or we should consider the possibility of underlying myocardial infarction. يعني هي الفكره ايه؟ في انواع من الانفاركشن بتبقى سايلنت. اصل ما واحد ممكن يقول لي هو فين البين طيب؟ ايه الريزميا لوحدها؟ هي بقى النقطه هي كده، ان الريزميا لوحدها من غير بين لازم برضه اضع اعتبار الاندرلاين مايوكارديال انفاركشن نمبر 1 لانه ممكن يبقى فيتال لو اهملته. نمبر 2 ان الانفاركشن ممكن يبقى بينلس احيانا لو في اسوشيتد نيوروباثي زي عيانين الديابيتس الجامد ممكن تلاقي ايه اسوشيتد اوتونوميك نيوروباثي جاي له الانفاركشن ومش حاسس بالبين، اسمها سايلنت مايوكارديال انفاركشن. فيبقى في الحاله دي انا محتاج ايه؟ ابص على وجود ايه الفيتشرز اوف انفاركشن في الاي سي جي طبعا، زائد ان انا ايه محتاج اشوف الانزيمز بتاع الايه انفاركشن ممكن الاقيها اليفيتد، وممكن الحق العيان ده بثرومبوليتيك ثيرابي لو في التايم المناسب بال 4 to 6 اورز الاولانيين لحقته بحاجه من اللي هي التيشو بلازموز اكتيفيتور او الستريبتوكاينيزس، الحاجات اللي بتدوب ايه الجلطه بسرعه. كل دي حاجات ايه ممكن استخدمها لو انا ديتكت الحاله ايرلي. ولكن هو السر كله في ايه؟ ان يوم ما الاقي اكيوت اريثميا ما اقولش ابدا علاج وسكه اريثميا وخلاص. فاي واحد ادلت بيجي له اكيوت اريثميا you must and we must consider the possibility of underlying ايه acute myocardial infarction. لا عشان دي ممكن تبقى سايلنت وممكن تعمل الاريثميا وما احناش دريانين ومركزين في الاريثميا وهو بيموت من مصيبه ثانيه. فمهم قوي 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 ارجوكم في اي ادلت كيس جايه لكم باكيوت اريثميا تعملوا التشيك وانفستيجيشن على وجود underlying acute myocardial infarction. والى اللقاء مع نقطه اخرى بكره ان شاء الله. شكرا جزيلا.